كيف حالكم يا أطفال؟ اليوم سنتعلم عن الحيوانات الأليفة. الحيوانات الأليفة يمكن للإنسان أن يربيها، ويمكن أن نستفيد منها فوائد كثيرة. ومن هذه الفوائد الصوف، الحليب، اللحوم، البيض، وأيضا تفيدنا بالتنقل. مرحبا يا أطفال، أنا الساحر سمسم العجيب. سأذهب معكم بجولة عجيبة إلى المزرعة، حيث يمكن للحيوانات الأليفة أن تسكن بأمان. هيا بنا يا أطفالي لنتعرف على أسماء حيواناتها الجميلة. هل عرفتم يا أطفال ما هذا الحيوان؟ يأكل الأعشاب والعلف، وبيته الإسطبل، وصوته الصهيل، ويتميز بالسرعة، ولذلك يستخدمونه كوسيلة نقل. هل عرفتم؟ هيا أبرا كتابرا، اظهر وبان، عليك الأمان. حي صا نون، حصان. حي صا نون، حصان. حي صا نون، حصان. هل عرفتم يا أطفال من هذا الحيوان؟ صوته نهيق وهو قوي، يستخدمونه لنقل الأشخاص والأغراض. أبرا كتابرا، اظهر وبان، عليك الأمان. حي ما رن، حمار. حي ما رن، حمار. حي ما رن، حمار. هل تعرفون يا أطفال ما هذا الحيوان؟ لونه أبيض وعليه بقع سوداء، صوته خوار، ويعيش في المزرعة، ويعطينا الحليب واللحوم. أبرا كتابرا، اظهر وبان، عليك الأمان. بقرة، بقرة. بقرة، بقرة. بقرة، بقرة. هل تعرفون يا أطفال ما هذا الحيوان؟ صوته مأمأة، يأكل الأعشاب والعلف، كما ويغطي جسمه الصوف. إنه أبرا كتابرا، اظهر وبان، عليك الأمان. خروف، خروف. خروف، خروف، خروف.
هل تعرفون يا أطفال ما هذا الحيوان؟ صوته صياح، وهو من عائلة الطيور، يأكل الحبوب. أبرا كتابرا اظهر وبان، عليك الأمان. دي إي كون، ديكون. دي إي كن ديكن دي إي كن ديكن. هل تعرفون يا أطفال ما هذا الحيوان؟ صوته نقنقة، ويأكل الحبوب، يعطينا البيض، وهو من عائلة الطيور. أبرا كتابرا اظهر وبان. دا جا جا تن، دجاجة. دا جا جا تن دجاجة. دا جا جا تن دجاجة. هل تعرفون يا أطفال ما هذا الحيوان؟ صوته ضغيب، يأكل الأعشاب والفواكه، يحب الجزر، وله أذنان طويلتان، يقفز في الحقول. أبرا كتابرا اظهر وبان، عليك الأمان. أرنبون، أرنب.